سي احمد. هاي. تو باش يحكي لنا كيفاش كنت في ايطاليا سي احمد. يا حسرة ايطاليا عالم اخر. إيه؟ عالم في ايطاليا عالم غريب. كيفاش سي احمد؟ كيفاش مشيت لايطاليا وكيفاش؟ اخرى مشيت على البسكليت من هنا. عندي كيفاش؟ بسكليت mountain bike تجري 600 كيلو متر في الساعة. هاي. فيها ضوء، فيها الماء، فيها بيت بانو، هاي. فيها دوش. هاي. فهمت؟ بيت نوم. هذه في البسكليت في الكادرة. في الكادر. والبسكليت هذه مش لا essence لا مازوت، تمشي بالغرام. هاي. تعديت على البحيرة نتاع ديك دبي. هاي. عبيت 5 أسطل غرام، وصلت بها لروما البسكليت. هاي. فهمتني؟ جبت على الصحراء. هاي سي احمد. اما لقيت عالم اخر، لقيت غادي من اللي دخلت لقيت قهوة غادي محلولة، زرت القهوة لقيت عندهم الشش، ايش باش نقول لك؟ اول مرة اشوف شيشة كما كاك. كيفاش؟ شيشة فيها 35 جباد. هاي. فهمتني؟ الشيشة. انا معسل 4 خدام يعبوا فيها 5 براوت معسل في وسط الشيشة. هاي. فهمتني؟ الولع شطر كالاتوسه. فهمتني؟ الجبات تلقاه يكون 13 كيلو متر الطول نتاعه. هاي. انا مكب قد القبة تاع الحمام. فهمتي؟ الراجل طلع باش يمروح على الشيشة وقتها، فهمتي؟ تفات شوية طلع على الشرافه. هاي. يمروح على الشيشة بكر l'aspirateur هذاك المروحة على الدور بالضوء. بالضوء. فهمتي؟ عملت شيشة ثم زبدت هي 24 ساعة لازمك تعيش. هاي. فهمتي؟ وتعديت القهوة ثاني نلقى واحد يعيطوا له جيسكار بارم. هاي. فهمتي؟ اللقب تاعو ميراندم، يسكن في سيسيليا. هاي. فهمتي؟ قال لي انت تشبهت عليك، كنت في باريس؟ قلت له كنت في باريس. قلت له انا هي باريس الساعة. فهمت؟ قال لي باريس الشمالية. قال لي تسكن في نيس؟ قلت له في نيس. قلت له نسكن وين الزيتون بالضبط. هاي. في نيس ولا الزيتون؟ في نيس وين الزيتون. فهمتي؟ قال لي ثماش وين الزيتون وانك الجنينة تاع الهندي؟ قلت له ثم بالضبط وين القمح. فهمتي؟ هي قال لي وش بجايبك لهنا؟ قلت له جيت عمتنا بسكليت. قلت له راه تزفر عليها تمشي وحدها. ها؟ وقال لي ايش قولك لهنا في الدولاب نتاع روما هذه؟ قلت والله روما باهية، شو نقول لك؟ روما عز بلاصة هي روما بالنسبة للخبز غادي، الخبزة 6 متر الطول نتاعها. فهمتني؟ جيونات غادي عباد تعيش، كانت عايشة في الأرجنتين. ها؟ قلت له قبل كنت نلعب معاهم في الكورة. انت لعبت كورة انت قبل؟ لعبت كورة بالكدا معاه في روما. كيفاش لعبت؟ لعبت مع الانجليز. انا عام هذه. فهمتني؟ وقت انتخبوني اعطوني 2.5 مليارات. هكا 6 بونتوات ماركاتهم بالراس هذاك. هاي. ماركات البونتو الاول من ال centre. هاي بالراس. بالراس. هاي. فهمتني؟ والثاني والثالث والرابع بالراس من ال centre. وماركينهم زوج بونتوات من الركنيه. هاي. شوط ركنيه نخط عليها الماركات. هاي. وقت الماركات البونتو الاول. مرة قالوا لي الكرة خرجت خلطت ماركيت من ال gradins. الكرة خرج مشى ياكل كيلومتر، خلطوا عليه في ال train باش جابوا الكرة والجول مع بعضهم. فهمتني؟ ها؟ رجعوهم للستاد. تجيني الكرة reprise، تطلع الكرة من هذا لحد هبط هذا الثاني يستنوا فيها في الستاد. انت شتها؟ شتها لزقت في الهلال لفوق. الهلال مسخون الكرة بلاستيك والشوطة قوية. شدت فيها في الهلال، هبط نهار اثنين في وسط ال terrain. وانتم قاعد تستنوا في الكورة؟ قعدنا نستنى في الكورة حتى اليوم وغدا، كما فريق المجد وفريق الحرية. ها؟ فهمت؟ بعد قالوا لي تو باش تبقى بحذانا هنا في روما على ذمة الجمعية. ها؟ قلت والله يبارك. قعدت بحذاهم غادي في روما. يجيبوا لي كرهبة. أول مرة أشوف الكرهبة هذيك، يسموها الرايس رايس. ولا هو جاكوار ولا ما. ايه سي احمد. الكرهبة هذيا مشت بينا يمكن 51 كيلومتر. فهمتني؟ وبعد زفرت. نسمع في واحد يتكلم في وسط الكرهبة هي كيما الروبو. ايه سي احمد. قالت لي لحظة برك. كيفاش قالت لك؟ قالت لي لحظة الكرهبة تكلمت، قالت لي لحظة اصبر شوي. صبرنا شوي، قالت لي صب لي الماء. صبت الماء الكرهبة زادت كملت. قال لي الراجل بالله سيب علينا، خلينا نمشي نعمل حمام، خلي الكرهبة عندنا ونعملوا طياب باهي. دخلت في بالي طياب عباد. ها. ظهر روبو يطيب في العباد. في الكرهبه. وسط الحمام. وسط عندك الحمام. الحمام فيها روبوات. في روما. في روما. ها. الروبو يجيك باش ترم صرحه ويبدا يجرش وكل brosse métallique هذيك تاع الظوافر، فهمتني؟ باش تمشي الماء، قلت له بات سخون وين؟ قال لي برا خذ المترو. هنا في وسط الحمام باش تاخذ المترو ولا البات سخون؟ قال لي ثم متروات توصل حتى البات سخون، فهمتني؟ خذيت المترو قصيت ب 14500. يا ودي وين هازني؟ قال لي هازك البات سخون، انت راك في الحمام. مشيت البيت سخون. مشيت البيت السخون، دخلت كيما كنشوف كيف الزوايف ايد بلاستيك طويلة ياسر تشدني منه ومن وتبعثني تجيب لي بحث الطياب بالضبط. قال لي tunisien، américain، allemand؟ قلت له امريكان. قال لي لا انت تونسي. قلت له tunisien. قلت له فضلك عليك. قال لي فضلك انا ما تاكلش. قال لي انا الطياب الصحيح كيما بو جمعه نتاعكم. جبد لي بو جمعه، اسمه بو جمعه، يعرف بو جمعه، فهمني؟ هو يتكلم بال pile البطارية، هو يتكلم كيما وفي عليه المازوت، يعمل لك يركبوا له 36 بطارية. الروبو شد ال brosse هذاك طير لي العرق ويدي كل طيران بك ال brosse، خرجني نشعل شعلان الوسخ زوز براوت تنحوا خدامه تعيش في الوسخ برا والبلديه تهز بعض تطير، فهمت؟ والحمام عمل لك يبرد يقص 51 كراتوسه يشعل براحته. قال لي لحظة يسخن الحمام، وقت سخن الحمام صار ماسك فوق الضوء. قال لي كسرنا لك حطينا 5 كروز زايدين، فهمت؟ قال لي راهو عندها دوزه بالضبط، عندها 35 كراتوسه في. الخدام غلط حط 37. اشعلنا الحمام ماس الضوء برا، فهمتني؟ الروبو عمل لي كيما كاين attends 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 attends. مشى لفرنسا ورجع الروبو طار double على الطيارة. تلفلني سي بشير من غادي قال لي راهو double عليا ساروه. قلت له هذاك الروبو مشى يجيب في الصابون. الصابون وفيها. الصابون وفيها في الحمام، مشى الروبو يجيب في الصابون ورجع. تعدى على بشير قرب عليه باب الطيارة قال له سيجارو. طيش له واحد رويال. قال له احمد ساتوري يدوش. فهمتني؟ قال له احمد ساتوري يدوش، قال له يلزمني الصابون وفيها غادي عنده الصابون ال fin هذاك. معناها ما فيها français ولا allemand ولا شنو. فهمتني؟ الصابونه 51 كيلو يهزوها بك الفرشات. فهمتني؟ ويحطوها لداخل. قامت في الحمام وعمل لك رجعنا الكريهبه، رجعنا بالكرهبه هذيك رجعنا سيسيليا. فهمتني؟ شكون تلقى في سيسيليا؟ نلقى في سيسيليا واحد من بوسالم يسموه خميس. سالم.